سامي، أنا نحبك والله، ربي يشهد عليا. فكرني في خالي في البلاد اسمه التهامي ثانا، وشادد ليا النعجات وني نحبهم عز ليا من يمنا. قل لي تهامي، بابا وامي شنو احوالهم؟ امك تعمل في voyage de noces وبوك مات عنده مده. بابا مات وكنت غير يا بابا، يا بابا يا عزيزي اللي زعلني. دوجة، بوك مات عنده 16 سنة. عاد ما قلتليش انت. قل لي تهامي، يا اخي انا محرزه. نجم تقول شنو نجم نقول؟ ما هي محرزه يا مانيش محرزه. يا ناري على وخيتي قاعدة بايره وقلبي عليك الدم، دم قلبي عليك. كنت تشوفينا قلبي على روحي دم. أنا خليت داري وصغاري قهوتي واصحابي وصاحبتك عينيها خضر وشعرها اصفر وجيت هاني لاهي بك انت. لا ما عندي حد كان انت. يا اهلا بنتي، شنو احوالك؟ مامي عيش ولدي، خيراتك ما يسلمش. بسم الله. اي محلنا يا لالا. ديليس ممزوج ديما يخليك عامل كيف، تركيبته رطبة وخفيفة وفيه منافع ياغورت ديليس الكل. ديليس ممزوج، صحة وفرحة. crème au lait Vanoise بكاسة حليب و mixeur، dessert بنين يفرشك ويحضر في 3 دقايق ومن غير تطيب. crème au lait Vanoise عدى الفيتا. المرمز ما يجي كان بالبصل، والسلطة المشوية ما تجي كان على الكانو، والمقلي ما يجي كان بزيت نجمة للقليل. نجمة راك حرة. لا حزية صيي كملت قلبك جيت بنبرت بحذايا ماك لاباس. يا مدام وخيتي حرام عليك، راني ما عدتش فيا بالتعب. خليني نرطح فخر ربي حد شوية من الصباح ونغسل في المباعين، مسحت لك التراكين، عملت لك العصيده، كاسه تاي. سيبيني شوية مدام. السلام عليكم. صحة ولدي. مرتاح سلمى هذاك ريتها؟ شنو احوالك؟ فما عشاء؟ شكونو هذا؟ ما؟ مدام اخويتي هذاك يخدم عندك شيفور، والعشية ساعات كي تبدا ما عندكش قضيات يخدم جنان. وعالبوهالي يا ما وعالبوهالي. هذا باش يخدم شيفور وهكا؟ هذا يدخل في اول حيط وكان يبدا على بسكليت. هنا وقيلا خالي. اما نقولي الحقيقة شبيها ما والله انا متحير عليها. شنو قالها هو طبيب؟ شيء لاباس عليها يا بنتي، نهير ولا اثنين وترجع لها الذاكرة، juste انتوما ما تعكسوهاش. كاو فديت انا بيدي. يزي خالي عاد يزي، بالله سامحيني اخي امك باش مريضه هاي. مسكينه ام ولدي عندها الزهايمر. غريبة مالك كيفاش ما تكواعش؟ برجولية انا مازلت مطولة في rôle تاع ال bonne هذايا. بالله شنو قلنا نهار كامل تبعث فيا في القوايل، الشمس على راسي، برا اقضي برا نمشي نجيب برا درا شنو؟ رست ليش زاد انا نخدم شيفور الجنان. برجولية ما مسلكها فينا كان انت، لقانا حل توتو. بالحق يا خالي شوف لنا حل، يا تخدم شيفور يا تخدم جنان يا تخدم bonne. تفك عليه قالوا شيفور جنان bonne، شنو مسلكها انا؟ منين سلكها؟ انا مت بالشر، تطيب نساتو، حاجة واحدة ما نساتهاش، الفلوس والشحة. والله la raison. اي قداش تحب سكر؟ ما نحبش حلوة برشا، ماك تعرفني، 5 توابع يزي فيه البركة. 5؟ هاو باش نحط لك زوز لداخل على خاطر الفنجان صغير، و3 لبرا عدي بيهم. اشرب وقرمش. يا ربي يا ربي يا ربي خليني خويا الغالي، انا ما فهمتش، كان ما جيتش انت في حياتي انا الدنيا هذه شنو كنت نجم نعمل فيها؟ ترى قل لي. انا باش انا اخوك هكا تو. تهامي بري باش نسالك، انا قبل التغيير، قبل ما يجيني زهمه، كيفاش كنت؟ يعني كنت طيبة حنينه، كيفاش كنت؟ طيبة وحنينه وكريمه، ونهار كل وانت تفرني في الفلوس اللي فوقك مش ليك. البارح بركة ترشق عليا في كوارت بو 50. شتاك شتاك. انا ايه مثبت؟ مثبت يا ربي يا ربي، رشته باللي بلك. خمسة وخميس، خمسة وخميس. اسمعني، امك الطفلة راهي زواليه. شكون حسية؟ اي لازمك تعطيها 100 دينار وزوز كوارت نتاع تليفون بو 5000 وباكو دخان. خدت كيف هي؟ ما كانتش، اما ملي ولات تخدم عندك ولا. باهي الحلينة، لكن الوليد هذاك اللي معاها هي كيفاش هذاك باش نعطيه؟ ما تعطيه شيء، هذاك خلاصه ماكله، حنش يجي كان على كرشه. طب انا كنت نصرف. اسمعي مدام، راني ناتعب، تشدي هاو ستوش. باهي بالقسم عايش ولدي. بالقسم؟ شوف هذوما 15 نميل. هاي شد. تتعدى للجزار تجيب لي 4 كيلو بطاطا. تتعدى للخضار تجيب لي 2 كيلو لحم. تمشي لل pharmacie تبعني مليح. ها نتبع فيك. رطل مقرونة في ال numéro 2. في ال numéro قداش؟ numéro 2. باهي. تتعدى للترزي ترفي لي الكرشه عايش ولدي. تمشي لل pharmacie تجيب لي 2 ستيك ماء. باهي. تسلمي على خالتك مبروك. هاي. وقول لها لازم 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 تجي تطل عليا. باهي. وتخلصي الماء في ستي هاكا ساكل. راه عاود لي بوجمعه عايش ولدي اش قلت لك؟ نمشي للمبروكه نجيب من عندها اللحم. بعد نتعدى للستاج نجيب لك منها الماء، ومن بعد نتعدى للماء نجيب لك الخضار، بعد نتعدى للبطاطا نجيب لك 4 كيلو مقرونة numéro 2. صحيتك فل. لا لحظة نسيت حاجة عاد. نتعدى لخالتي مبروكه نسلم عليها. شفت لطفي تو كيفاش؟ شفت لطفي؟ هاي قوم فيسع قوم فيسع جيب لي 2 تساكر اللي وصيتك عليهم. انا تساكر يا بنتي؟ مناش كنت نوصي فيك انا توا؟ انت كنت اللي تساكر تو؟ 2 تساكر من المسرح عايش ولدي، يمشيو ينبوا قال لك مسرحية المرجل العمار قريب توفى. لا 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 باهي. هاي هيا قوم تحرك. حسن وحسين اللحم وانت السكين. ايه الباقي ما تنساش. يا ميمتي زكية. ميمتك لوية. اي سقية توجع فيا. سقية كرشة توجع فيا. ها ولدي مسؤولية انا فديت راه من الحكاية ذي. حتى انا فديت. شبيك راه؟ لا ثم مصروف، لا ثم سندويشتات، لا ثم حتى شاي راه. الحوم حفظت انا، هم قطعتني راه. ايش بيك راه ندور نخرار مرار نهار كامل على الحومه اللي حفظت الكل. 17 دودار. صحيح. 10 حماص بجنب بعضهم. 34 بلاي. 4 بيبلينات، منهم بيبلينات تخدم خضار وتاكسيفون وتبيع في البطاطا والكلافس. نعرفها. اي حتى التسجيع ما ثمش راهو. تسجيع. اسمع اش قولك نبكروا؟ هاي فكر. شنو؟ بطلوا. هاي يا عاد الاولاد شنو توا؟ شوية صبر. اليوم نهار الخلاص راهو شبيكم؟ تسجيع. تسجيع. صباح الخير مدام. صباح الخير. صباح الخير مدام. صباح الخير يا مدام. صباح الدقلة وحلي. سارة يا زي البلادة، شنو شويق لابسة تاع بوسعدية، تحرك تبرم شقرة على روحك، تحرك. مدام وخيتي شبيكي خجيتي ليه؟ مشني سارة انا راني حزية. ما انا قلنا يا زي البلادة بلا قلو حزية بلا ريق بارد. هذاك سارة به، ناشكو هناك. مولدي يكفي. مولدي يكفي؟ لا، كيفاش عرفتيني المولد؟ معناها ما ثمش تشجيع سبيس، بس هذاك تشجيعنا باري شاق. طب شنو توا الريق هذايا توابي؟ شنو؟ كلام كل واحد باش يقضي اموره، شنو هذا؟ سجعهم شوية شباب سجعهم. قلنا يزي البلاده، تهامي انا باش نطلع للسطح ننشر العوله، يجي عايش خويا يشد بيا الصرافه. الصرافه لا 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 لا. تو نشدوا بك نحن الصرافه. ولدي ما صار انت غادي ما تكلمي من الاول. لا لا نحكي معاها في المساء. انا نحبك والله، ربي يشهد عليا. فكرني في خالي في البلاد اسمه التهامي ثانا، وشادد ليا النعجات وانا نحبهم عز ليا من يما. قل لي تهامي، بابا وامي شنو احوالهم؟ امك تعمل في voyage de noces وبوك مات عنده مده. بابا مات وكنت غير يا بابا، يا بابا يا عزيزي اللي زعلني. دوجة بوك مات عنده 16 سنة. عاد ما قلتليش انت. قل لي تهامي، يا اخي انا محرزه. نجم تقول شنو نجم نقول؟ ما هي محرزه يا مانيش محرزه. يا ناري على وخيتي قاعدة بايره وقلبي عليك الدم، دم قلبي عليك. كنت تشوفينا قلبي على روحي دم. أنا خليت داري وصغاري قهوتي واصحابي وصاحبتك عينيها خضر وشعرها اصفر وجيت هاني لاهي بك انتي. لا ما عندي حد كان انتي. يا اهلا بنتي، شنو احوالك؟ مامي عيش ولدي، خيراتك ما يسلمش. بسم الله. اي محلنا يا لله. ديليس ممزوج ديما يخليك عامل كيف، تركيبته رطبة وخفيفة وفيه منافع ياغورت ديليس الكل. ديليس ممزوج، صحة وفرحة. Crème au lait Vanoise بكاس حليب و mixeur، dessert بنين يفرشك ويحضر في 3 دقايق ومن غير تطيب. Crème au lait Vanoise عالتلفيتة. المرمز ما يجي كان بالبصل، والسلطة المشوية ما تجي كان على الكانو، والمقلي ما يجي كان بزيت نجمة للقليل. نجمة راك حرة. الحزية صيي كملت قلبك جيت بمبرت بحذايا ماك لاباس. يا مدام وخيتي حرام عليك، راني ما عدتش فيا بالتعب. خليني نرتح فخر ربي حد شوية من الصباح ونغسل في الماعين، مسحت لك التراكين، عملت لك العصيده، كاس التاي. سيبيني شوية مدام. السلام عليكم. صحة ولدي. مريتها سلمى هذاك، ريتها شنو احوالك؟ فما عشاء؟ شكونو هذا؟ مدام اخويتي هذاك يخدم عندك شيفور، والعشية ساعات كي تبدا ما عندكش قضيات يخدم جنان. وعالبوهالي يا ما، وعالبوهالي. هذا باش يخدم شيفور وهكا؟ هذا يدخل في اول حياته كان يبدا على بسكليت. هنا وقيلا خالي. اما نقولي الحقيقة شبيها ما، والله انا متحير عليها. شنو قالها هو طبيب؟ شيء لاباس عليها يا بنتي، نهير ولا اثنين وترجع لها الذاكرة، juste انتوما ما تعكسوهاش. كاو فديت انا بيدي. يزي خالي عاد يزي، بالله سامحيني اخي، امك باش مريضه هي. مسكينه ام ولدي عندها الزهايمر. غريبة، مالك كيفاش ما تكواعش؟ برجولية انا مازلت مطولة في rôle تاع ال bonne هذايا. بالله شنو قلنا نهار كامل تبعث فيا في القوايل، الشمس على راسي، برا اقضي برا نمشي نجيب برا درا شنو؟ رسات ليش زاد انا نخدم شيفور الجنان. برجولية ما مسلكها فينا كان انت، لقانا حل توتو. بالحق يا خالي شوف لنا حل، يا تخدم شيفور يا تخدم جنان يا تخدم bonne. تفك عليه قال شيفور جنان bonne، شنو مسلكها انا؟ منين سلكها؟ انا مت بالشر، تطيب نساتو، حاجة واحدة ما نساتهاش، الفلوس والشحة. والله la raison. اي قداش تحب سكر؟ ما نحبش حلوة برشا، ماك تعرفني، 5 طوابع يزي فيه البركة. 5؟ هاو باش نحط لك 2 لداخل على خاطر الفنجان صغير، و3 لبرا عدي بيهم. اشرب وقرمش. يا ربي يا ربي يا ربي خليني خويا الغالي، انا ما فهمتش، كان ما جيتش انت في حياتي انا الدنيا هذه شنو كنت نجم نعمل فيها؟ ترى قل لي. انا باش انا اخوك هكا تو. تهامي بري باش نسالك، انا قبل التغيير، قبل ما يجيني زهمه، كيفاش كنت؟ يعني كنت طيبة حنينه، كيفاش كنت؟ طيبة وحنينه وكريمه، ونهار كل وانت تفرني في الفلوس اللي فوقك مش ليك. البارح بركة ترشق عليا في كوارت بو 50. شتعك. انا إيه. مثبت؟ مثبت يا ربي يا ربي، رشته باللي بلك. خمسة وخميس. اسمعني، اما الطفلة راهي زواليه. شكون حسية؟ اي لازمك تعطيها 100 دينار وزوز كوارت نتاع تليفون بو 5000 وباكو دخان. خدت كيف هي؟ ما كانتش، اما ملي ولا تخدم عندك ولا. باهي الحلينة، لكن الوليد هذاك اللي معاها هي كيفاش هذاك باش نعطيه؟ ما تعطيه شيء، هذاك خلاصه ماكله، حنش يجي كان على كرشه. طب انا كنت نصرف. اسمعي مدام، راني نتعب، تشدي هاو 16. باهي بالقسم عايش ولدي. بالقسم؟ شوف هذوما 15 نمية. هاي شد. تتعدى للجزار تجيب لي 4 كيلو بطاطا. تتعدى للخضار تجيب لي 2 كيلو لحم. تمشي لل pharmacie تبعني مليح. ها نتبع فيك. رطل مقرونة في ال numéro 2. في ال numéro قداش؟ numéro 2. باهي. تتعدى للترزي ترفي لي الكرشه عايش ولدي. تمشي لل pharmacie تجيب لي 2 ستيك ماء. باهي. تسلمي على خالتك مبروك. وقول لها لازم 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 تجي تطل عليا. باهي. وتخلصي الماء في الستاء هاكا ساكت. عاود لي بوجمعه عايش ولدي اش قلت لك؟ نمشي للمبروكه نجيب من عندها اللحم. بعد نتعدى للستاج نجيب لك منها الماء، ومن بعد نتعدى للماء نجيب لك الخضار، بعد نتعدى للبطاطا نجيب لك 4 كيلو مقرونة numéro 2. صحيتك فل. لا لحظة، نسيت حاجة عاد. نتعدى لخالتي مبروكه نسلم عليها. شفت لطفي تو كيفاش؟ شفت لطفي؟ هاي قوم فيسع قوم فيسع، جيب لي 2 تساكر اللي وصيتك عليهم. انا تساكر يا بنتي؟ مناش كنت نوصي فيك انا توا؟ انت كنت اللي تساكر تو؟ 2 تساكر من المسرح عايش ولدي، يمشيو وينبوا قال لك مسرحية المرجل العمار قريب توفى. لا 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 باهي. هاي هيا قوم تحرك. حسن وحسين اللحم وانت السكين. ايه الباقي ما تنساش. يا ميمتي زكية. ميمتك لوية. اي سقية توجع فيا. سقية كرشة توجع فيا. ها ولدي وصلي انا فديت راه من الحكاية ذي. حتى انا فديت. شبيك راه؟ لا ثم مصروف، لا ثم سندويشتات، لا ثم حتى شاي راه. الحوم حفظت انا، هم قطعتني راه. ايش بيك راه ندور نخرار مرار نهار كامل على الحومه اللي حفظت الكل. 17 دودار. صحيح. 10 حماص بجنب بعضهم. 34 بلاي. 4 بيبلينات، منهم بيبلينات تخدم خضار وتاكسيفون وتبيع في البطاطا والكلافس. نعرفها. اي حتى التسجيع ما ثمش راهو. تسجيع. اسمع، اش قولك نبطلوا؟ هاي فكر. شنو؟ بطلوا؟ هاي. يا عاد الاولاد شنو توا؟ شوية صبر. اليوم نهار الخلاص راهو، شبيكم؟ تسجيع. تسجيع. صباح الخير مدام. صباح الخير. صباح الخير مدام. صباح الخير يا مدام، صباح الدقلة وحلي. سارة زي البلادة، شنو شفايق لابسة تاع بوسعدية، تحرك تبرم شقنا على روحك، تحرك. مدام وخيتي شبيكي خجيتي ليه؟ مشني سارة انا راني حزية. ما انا قلنا زي البلادة بلا قلب حزية بلا ريق بارد. اخي هذاك سارة به، ناشكو هناك. مولدي يكفي. مولدي يكفي؟ لا، كيفاش عرفتيني المولد؟ معناها ما ثمش تشجيع سبيس، بس هذاك تشجيع نباري شيك. طب شنو توا الريق هذايا توابي؟ شنو؟ كلام كل واحد باش يقضي اموره، شنو هذا؟ سجعهم شوية شباب سجعهم. قلنا يزي البلاده، تهامي انا باش نطلع للسطح ننشر العوله، يجي عايش خويا يشد بيا الصرافه. الصرافه لا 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 لا. تو نشدوا بك نحن الصرافه. ولدي ما صار انت غادي ما تكلمي من الاول. لا لا نحكي معاها في المساء.